مرحبا مرحبا. أنا بحس الإنسان بهين من نفسه لما بيقارن حاله بالآخرين، مع ما احترامنا تقارني لكل حالك. الأسامي. يا حبيبي عم جاوبك، عم جاوبك. العمى على القد. اصلا كمان ما في شك نسرين انه انت نجمه صف اول بسوريا والعالم العربي. الحمد لله، وأنا مبسوطة وفخورة بهذا الشيء. لكل مجتهد نصيب. والله بحياتي ما شايفها ممثلة شيء. ما شايفها بالتلفزيون؟ بحياتي ما شفتها. فيني أقول لك ما لقيت الرجل يلي أنا بحسه بيستاهل نسرين لحد الآن. أعين حواليك ولا مختار، والله فا إذا عينت بتلاقي حياتي انت. كتف نسرين طافش بعلاقتها مع الرجل على شو بيشهد؟ يعني أنا بعتبر حالي إنسانة جدا حنونة. يا حياتي انت وهي، شو قلبك رقيق. وحنونة لدرجة إني معطاءة بالحب، وبحب اللي قدامي يكون معطاء. انت شو فكر الحب هيك على النزرة؟ ولك يا جودة الحب بده شغل، صدقني الحب بده شغل، بده شغل وخفية. الكريم بشهامته، مشاعره، الكريم بالمشاعر، الكريم. يعني هيك شغلة مبادئ ومشاعر. أنا يوما ما لما رب العالمين بده ياخذ أمانته، يا ريت. عم بمزح سيدي. أول شيء ما بدي حدا يعمل لي عزا. ولادي بقى خلاص، ولا خلاص طولي بالك بقى، لأنه أنا ما بحضر عزا ولا حدا، وما بحضر عن سابق إصرار وتصميم. مصمم سيدي مصمم. لأنه بحس موضوع العزاء موضوع بخص الناس يلي فقدوا العزيز والغالي على قلبهم. ولك لأنه إذا الفاس وقعت في الراس كش برا وبعيد، نحن ما دحشنا. وموضوع منهك جدا نفسيا لإلهم. وإنما سيكولوجيا. أيوة، وشو هاي سايكو بعد؟ سيكولوجيا يعني نفسيا. ها، أنت بدك تقنعني إنه هذول معاهم نفسيا؟ يا حبيبي الموضوع شخصي. لما حدا بيموت بمثلك عزيز وغالي، الله يحمي لك حبايبك وحبايب المشاهدين، يعيشوا حبابك. لما بمثلك شخص عزيز هو أمر شخصي بينه وبين ربه نحن ما دحشنا، لا ما دحشنا. فلازم أنت تودعه بسلام، تودعه بنفس رضية. مع السلامة. وأنا يوم رب العالمين يشاء أنه ياخذ أمانته وروح لعنده وشوف وجهه الكريم. روح لعنده وشوف وجهه الكريم. ما بدي حدا يعمل لي عزا. أمانة أمانة إذا شي يوم غلطت بحقك، وأنا بعرف حالي غلطت كتير، سامحيني. وبتمنى إنه لما اندفن اندفن بمكان بالطبيعة. يا ترى وين الأبد؟ وين الأبد؟ ما بتفرق بأي بلد؟ ما بتفرق بأي بلد، لأنه مو المهم البلد، المهم أنت لوين رايح. أنت رايح تشوف ربك العظيم. ما بعرف إذا كاتب لي رب العالمين سبحانه ارجع، إذا كان مكتب لي ارجع الحمد لله، وإذا ما مكتب لي ارجع بكون وفيت ذمتي واعتذرت منك على كل الأغلاط اللي غلطتها بحقك حياتي. شركة الإنتاج اللبنانية، دراما مشتركة. ايه، شركة الإنتاج اللبنانية، المخرج شوقي الماجري تونسي. جحش المخرج جحش. فهو بس كان معنا القدير خالد صالح، السلام لروحه، الله يرحمه. الله يرحمه. بسم الله الكريم. الله يرحمه وقبره. بس فيني أقول لك أنا من الأجور العالية طبعا بمصر، والحمد لله بفضل رب العالمين. ما في عيونكم، المهم تجيبوا مصاري. بصي ركا بصي. معه شيء. رح أقول لك ليش أنا ما فاضلت بين الاثنين للأمانة. نحن خلصنا مسلسل المداح الجزء الأول، ما كنا بنعرف إنه رح يصير في إذا في جزء ثاني. ثاني. بالضبط. هيك صارت، ماشي تتهنى. بس أنا كنسرين بأمانة لا ما بفكر حتى حجاب، بس أنا والدتي محجبة. سيدي المثل الشعبي بيقول التلم الأعوج من التور الكبير. وكان عندي كمان أخت محجبة شالت الحجاب، وعندي صديقات محجبات. كانت مجبورة أختك؟ لا، كانت مقتنعة بالموضوع، بعدين ما عاد اقتنعت. ايه يعلوا لقلبك، ما شاء الله على هالعيلة، الله يحميكم. هلا كلكم هاي يبينوا هن بسبب الإيجو تبعهم إنه هن أكثر حظوة عند رب العالمين مني، وإنه هن بشر متطورين أكثر مني. هذا إيجو، هذا نفاق، هذا ليس بدين إطلاقاً. إطلاقاً؟ إطلاقاً؟ أيوة. يا ضنايا. إطلاقاً. بس أنت ما بتفكري بالحجاب؟ أنا ما بفكر فيه للأمانة لحد الآن. بشرفي زعلتني منك. ما بتعرف، ممكن يوما ما تلاقيني فكرت فيه. الله يوفقك تنسفق. مع السلامة، مع السلامة يا حمامة. يا مرحبا بزوارنا، يوم الحج عند جارنا. مع السلامة.